إذن أعزائي التلاميذ، من بعد ما شفنا لا سويت جيومتريك، دابا غادي نشوفو لا سويت أريتميتيك و مجموعة من القواعد اللي كتخصها بطبيعة الحال لا سوم، كيفاش نحسبو لا سوم و لو تيرم جينيرال كيفاش نبينوها. أول حاجة شنو هي لا سويت أريتميتيك؟ شوفو معايا مزيان. On dit que Vn est une suite arithmétique s'il existe un réel R tel que. Donc باش إلا قال لك montrer que Vn est une suite arithmétique خصك تحسب ليا Vn plus 1 moins Vn تخرج لك R، يخرج لك واحد R، هذا هو لوغيزون ديالها، لا غيزون ديالها R واحد العدد ينتمي ل R بطبيعة الحال. قبيله شفنا في الجيومتريك خص تخرج لك Q وهنايا R، ولكن قبيله شكون كنديرو في الجيومتريك؟ في الجيومتريك كنا كنديرو Vn بلس 1 سور Vn، ولا Vn بلس 1 كتساوي Q فوا Vn. دونك بالنسبة للأريتميتيك لا، كنديرو Vn بلس 1 موان Vn. دونك إلا قالك في أي إكزارسيس مونطخي كو Vn إيت اون سويت أريتميتيك، دونك خصك تحسب حاجة وحدة اللي هي Vn بلس 1 موان Vn، وتبقى تحسبها تخرج لك عدد في الآخر، ما تخرجش لك شي حاجة في Vn، خص تخرج لك 2 4 5 ناقص 3، المهم ما خصش يخرج لك شي حاجة فيه الحس ديال ان ولا Vn، خص تخرج لك عدد ينتمي ل R. واضحة الأمور؟ R هو لا غيزون ديالها، الأساس. مزيان، دونك كنظن الأمور واضحة. دابا عاوتاني نديرو القواعد ومن بعد نخدمو شي إكزارسيس. دونك نشوفو كيفاش ليكسبرسيون ديال لو تيرم جينيرال. شوف معايا مزيان، لو تيرم جينيرال معاش كنخدمو بهاد لو تيرم جينيرال. إلا قالك ديتيرميني مثلا Vn en fonction de n. إلا قالك في شي كيسيون ديتيرميني Vn en fonction de n كتخدم بليكسبرسيون ديال لو تيرم جينيرال. شنو كيقول لي لو تيرم جينيرال؟ إلا كانت في دو ان سويت أريتميتيك، راه في دو ان غيساوي ليا في بي بلس ان موان بي فوا ار. واضحة؟ هذا هو لو بروميير تيرم، كيكون عدد لو بروميير تيرم، وداك ار هو لو غيزون اللي ديجا كنكونو جبدناه بطبيعة الحال. من بعد ما درنا في ان بلس ان موان في ان خرجت ليا ار، هاد ار هو داك لو غيزون داك العدد، وهاد بي لانديس ديال لو بروميير تيرم. دونك الا كانت عندكم كلكو سوا ان ابارتيان ا ان كيما قلت لكم سابقا، بروميير تيرم يكون هو في زيرو، دونك في بي كنعوضها في زيرو. كانت عندك كلكو سوا ان ابارتيان ا ان ايطوال كيكون لو بروميير تيرم هو في واحد. واضحة الأمور؟ دونك بصفة عامة كنديرو في بي بلس ان موان بي. كانت كيلكو سوا ان ابارتيان ان كنديرو في زيرو بلس ان ناقص زيرو، مكنديروش ناقص زيرو، كنديرو ديريكت هي في زيرو زائد ان ار. مزيان، هذا فيما يخص لو تيرم جينيرال. فيما يقول لك دوني ولا ديتيرميني في ان اون فونكسيون دو ان كتخدم بهادي. غالبا كيكون لو بروميير تيرم هو في زيرو، يعني في ان كتكون كتساوي في زيرو بلس ان ار. الا كانت عندكم كيلكو سوا ان ابارتيان الان ماشي ان ايطوال، كتكون في ان كتساوي في زيرو. هاد في زيرو كتحسبوها زائد ان في ار، ان كتبقى وهاد ار كيكون عدد، كتكون ديجا خرجتي لنا واحد العدد 2 3 ولا 4، كتخرج لك مثلا في ان كتساوي 2 زائد 3 ان. واضحه الامور؟ كنظن بان هادشي راه جد ساهل، يعني اكزرسيس ساهل، خصكم غير تركزوا مزيان. بطبيعه الحال هاد ار قلنا هو لوريزون. دونك في بي نشوفوا عاوتاني كيفاش نحسبوا لا سوم ديال لي تيرم ديال سويت اريتميتيك. دونك مثلا عطاوكم اس ان كتساوي في بي بلس في بي بلس 1 بلس في بي بلس 2 بلس في ان. قال لك تحسب لي هاد لاصوم. دونك شوفوا معايا مزيان كيفاش كنحسبوا هاد لاصوم. كنديروا الحد الاخير، لانديس ديال الحد الاخير، هاد العدد اللي هنا في الاخر كنديروا ان موان الحد الاول بي بلس 1. دونك ان موان بي بلس 1 sur 2 فوا الحد الأول بلس الحد الأخير. واضحة الأمور؟ مثلا عطاكم نديرو شي إكزومبل في واحد زائد في جوج زائد في 3 زائد في 50 مثلا. قالك تحسب لي هاد لاصوم. شنو يساوي هاد لاصوم؟ دونك قلنا ان موان بي الحد الأخير ناقص الأول، لانديس الحد الأخير ناقص الأول. دونك 50 كتكون هي 50 ناقص واحد، 50 ناقص هاد العدد زائد واحد مقسومة على جوج مضروبة
في الحد الاول زائد الحد الاخير. دونك الا كانوا ديجا قال لكم تحسبوا هاد الجوج كتعوضوهم يخرج لك هادشي شحال كيساوي في الاخر. هذا اكزومبل باش تبان لكم الامور كيفاش دايره. دابا نشوفوا لا ليميت اللي كنلقاو في لي سويت اريثميتيك. غالبا خاصكم تعرفوه بالنسبه لي سويت اريثميتيك بان الليميت بلس لانفيني ديال ان راه كتساوي بلس لانفيني، والليميت بلس لانفيني ديال ان سور ان كتساوي زيرو. هادشي اللي باش تبقاو تخدموا. دونك راه ساهلين. الوغ دابا ندوزو لشي اكزرسيس فيما يخص لي سويت اريثميتيك. دونك احسن اكزرسيس لقيتو هو واحد ليكزامان ديال الراتراباج ديال 2016. شوفوا معايا راه عاودت نقلت ليكزامان هنايا. ليكزرسيس ديال لي سويت Attendons, on considère la suite numérique un définie par u0 égale à 0 et quel que soit n appartient à n, un plus 1 est égal à un moins 1 sur un plus 3. Alors, on pose, donc, je direct les questions 3. Première question, quand la récurrence. Deuxième question, la monotonie. Donc, les questions au rythme que je fais. Donc, direct la troisième question, on pose que pour tout n appartient à n, v de n est égal à un plus 2 sur un plus 1. Alors, question, on calculer v0. Donc, je vous mets bien. أول كيسيون قالوا لي نكالكولي في زيرو. دونك شو معايا مزيان. السؤال كيسيون on a v de n est égal à un plus 2 sur un plus 1. دونك أول كيسيون قالوا لنا شنو نحسبو في زيرو. قالوا لنا calculer v0. Donc من هنايا غنحسب v0. Donc il suffit de remplacer n par 0. Donc شوفوا معايا مزيان. v0 donc n عوضتها بزيرو، ولكن فيما نلقى n نعوضها بزيرو. دونك هي u0 زائد جوج على u0 عاوتاني عندي n هنا نعوضها بزيرو زائد واحد. u0 راه قلت لكم دائما كيعطيو لكم في المعطيات. ها هو u0 هو زيرو. دونك شوفوا معايا مزيان. u0 هي زيرو، زيرو زائد جوج على زيرو زائد واحد. دونك شحال خرجت ليا؟ جوج على واحد اللي هي جوج. الوغ في زيرو كيساوي جوج. هذا هو الجواب. دونك في زيرو إيتيغال دو. هذا فيما يخص كيسيون دونك في الكيسيون بي قال لي montrer pour quel que soit n appartient à n, v de n plus 1 est égal à 3 un plus 5 sur 2 un plus 1. دونك خصنا نحسبوا في ان بلس 1. كما قلت لكم سابقا في ان بلس 1 ما غاديش تلقاها في المعطيات. غتبدا من هنايا من هاد في ان تنطلق من في ان باش تجبد في ان بلس 1. دونك شوفوا معايا مزيان كيعطيكم هما غير في ان est égal à un plus 2 sur un plus 1. قال لك هما كالكولي في ان بلس 1 مزيان. دونك شنو قلت لكم باش كالكوليو في ان بلس 1 il suffit de remplacer n par n plus 1. فيما كاينه من في ان تجبدوا ليكسبرسيون ديال في ان من المعطيات، فيما تلقاو ان تعوضوها ب ان بلس 1. دونك عندي هنايا او، عندي هنايا او ان. دونك ان عوضتها ب ان بلس 1 حتى هاد ان بلس 1. انا درتها بالالوان باش تبان لكم، من بعد راه ديروها راسكم. دونك شوفوا معايا مزيان دابا الخدمه. يو ان بلس 1 نعوضها بالتعبير ديالها. يو ان بلس 1 عطاوه ليا في المعطيات. ها هو يو ان بلس 1 مزيان. دونك يو ان بلس 1 كنعوضها بالقيمه ديالها. عندي يو ان بلس 1 هنايا. دونك يو ان بلس 1 راه هي يو ان ناقص واحد على يو ان زائد 3 زائد جوج. هاد زائد جوج ها هي. عاوتاني عندي يو ان بلس 1 هنا راه هي يو ان ناقص واحد على يو ان زائد 3 عاد زائد واحد. ميبانش لكم هادشي طويل تصحابكم صعيب ولا شي حاجه. ها الحساب شوفوا معايا مزيان. وحدوا المقام الفوق والتحت. الوغ في ان بلس 1 ايتيغال. دونك نوحدوا المقام الفوق المقام موحد نديرو بعد الكسر الكبير. هنا المقام موحد هو يو ان بلس 3. كنخليو كالعاده يو ان موان 1 زائد جوج في يو ان بلس 3. توحيد المقامات. المقام موحد هو يو ان بلس 3. كما قلت لكم على بي بلس سي. المقام موحد كيكون بي كنديرو بلس بي في سي على بي. وريتكم كيفاش تخدموها. وعاوتاني لتحت المقام الموحد هو يو ان بلس 3. كنخليو يو ان موان 1 زائد واحد في يو ان بلس 3 اللي هي يو ان بلس 3. مزيان نزيدو نبسطو هادشي.
شات بسيط تحابكم صعيب ولا شي حاجه بان لكم طويل تحابكم صعيب راه الحساب ديال الاعدادي. شوف معايا مزيان نشر انا هادشي يو ان موان زان عندي زائد جوج في يو ان الزائد مع الزائد يبقى زائد جوج في 3 6 واضح. عاوتاني هنايا عندي يو ان زائد يو ان يو ان زائد يو ان هي جوج يو ان ناقص واحد زائد 3 هي زائد جوج. قلت لكم اللي مكيعرفش يحسب الكيغالطي يديرها بكالكولاتريس. شي وحدين كيديروا شي اخطاء ديال المارد ديال المعقول. شوف معايا مزيان ناقص واحد زائد 3 كتساوي جوج ماشي ناقص جوج ولا 4 شي ارقام في شي شكل كديروا شي ارقام كتخلع في التصحيح. شوف معايا مزيان يو ان زائد جوج يو ان شحال دونك هي 3 يو ان عاوتاني ناقص واحد زائد 6 راه هي زائد 5 سور يو ان بلس 3. ولكن ما نخليوش حنا هاد لي زيطاج هنا نخليو هاد العماره هنا في الرياضيات. دونك شنو كنديروا لا عندنا هاد الكسر بحال هاد الشكل كنخليو الفوقاني مضروبه في المقلوب ديال التحتاني مضروبه في يو ان بلس 3 المقلوب ديال هذا سور جوج يو ان بلس 2. ها نتوما القاعده منين جات الا عندكم ا على بي واحد الكسر كبير سي على دي في الرياضيات شفتوا هادشي في الاعدادي انه كيساوي كنخليو هاد الكسر الفوقاني كما هو وكنضربو في المقلوب ديال التحتاني هي دي على سي. انا ذكرتكم بالقاعده عاوتاني راه هادشي فين كتغلطوا هنا فين كتغلطوا بزاف كتضيعوا النقاط. شوفوا معايا مزيان نختزلوا هذه مع هذه حيت عندي الضرب دونك يو ان بلس 3 مع يو ان بلس 3 شنو تبقى ليا 3 يو ان بلس 5 سور 2 يو ان بلس 2. مزيان وصلنا لداك الشيء اللي قالوا لينا ولا مازال نشوفوا قربنا. شوفوا معايا مزيان شنو قالوا لينا مونطري كو في ان بلس 1 كيساوي هادشي ها 3 يو ان بلس 5 لقيناها بقى لينا لتحت. شوفوا معايا مزيان كيفاش نجبدوا داك المقام دونك 3 يو ان بلس 5 يكفي نعمل هنا بجوج عندي جوج نعمل بجوج تبقى ليا يو ان زائد واحد. وانا بينت داكشي اللي قالوا لي يبان داكشي بحال صعيب طويل راه ساهل خصكم غير تركزوا هادشي راه ما فيه حتى شي صعوبه ها ارقام وحروف. دونك شوفوا معايا مزيان كيسيون سي قالوا لي montrer que v de n est arithmétique de raison r égale à 1 sur 2. دونك شنو قلت لكم قبيله دونك باش نمونطريوها اريثميتيك كنديرو في ان بلس 1 موان في ان شنو خص يخرج ليا خص يخرج ليا ار واحد العدد ينتمي لار هذا هو لوغيزون الاساس العربيه. يلا شوفوا معايا مزيان باش نجبدو ديك ار ايكال 1 سور 2 شنو نديرو شوف واش كيبان لكم بعدا بون غادي نديرو في ان بلس 1 موان في ان دونك في ان بلس 1 راه ديجا قالوا لك احسبها هي 3 يو ان زائد 5 سور 2 يو ان بلس 1. غتقول لي فين هي في ان في ان راه عندك في المعطيات ها في ان اش كتساوي في ان كتساوي لنا في ان يو ان زائد جوج على يو ان زائد واحد. واضحه الامور مزيان. دابا باش نديرو نحسبوا هذا الشيء خصنا نوحدوا المقام هذا الشيء ديال الاعدادي. شو معايا مزيان المقام موحد خص يكون عندهم نفس المقام عندي هنا يو ان بلس 1 يو ان بلس 1 ولكن خصني واحد الجوج هنايا دونك في الرياضيات تقدروا تضربوا جوج هنا وجوج هنايا دونك غيكون المقام الموحد هو يو ان بلس 1 مضروبه في جوج. هذا راه المقام ديالو راه موحد كيبقى بحال هكا 3 يو ان بلس 5 ولكن هذا باش يولي جوج يو ان بلس 1 ضربته في جوج ضربتي هنا في جوج حتى الفوق في جوج دونك ناقص جوج في يو ان زائد جوج ضربنا الفوق في جوج. يلا نشرو هادشي تبقى ليا جوج يو ان بلس 1 3 يو ان بلس 5 موان جوج يو ان الموان مع البلس يعطيكم موان 2 فوا 2 4. واضحه الامور راه كندير معكم داكشي بالتفصيل الممل. دونك 3 يو ان ناقص جوج يو ان هي يو ان 5 ناقص 4 هي 1 على جوج يو ان بلس 1. شنو كتلاحظوا عاوتاني عندكم الضرب هنايا دونك تقدر تختزل هذه مع هذه نختزلوا يو ان بلس 1 مع يو ان بلس 1 دونك شنو يبقى ليا لتحت تبقى ليا جوج والفوق من اختزلت هذه مع هذه تبقى بلاصتو واحد ماشي زيرو. الاغلبيه كيختزل هذه مع هذه كيخلي جوج يدير ليا زيرو هنايا صافا با اختزلتي شي حاجه هنا تبقى واحد اصاحبي اخطاء ديال العصا.
ولكن ماشي مشكل. حاجه اخرى شي وحدين اخرين كيختزل لينا هادي مع هادي ويطلع جوج الفوق صافي، يقول لك ايكالا 2. يلاه فرقع راسك، هادشي مخصوش يكون. دونك هادشي ديال الاعداد، اختزلتي يو ان بلس ا مع يو ان بلس ا، تختزل يو ان بلس ا مع يو ان بلس ا، تبقى هنا واحد وهنا جوج. ها انت بينتي هذا هو اخ، دونك هذا هو اخ. دونك كالكوليتي في ان بلس ا موان في ان، ها نتوما شوفوا لقينا ار هو ان دومي. دونك شنو غنكتبو؟ غنديرو دونك في ان مالها est une suite arithmétique de raison quoi? De raison r est égal à 1 sur 2. هذا هو لو داك العدد اللي خرج لينا. دونك كنظن بان الامر واضح. دونك ندوزو لكيسيون اخر، قال لك كالكولي في دو ان فونكسيون دو ان. كما قلت لكم باش كالكوليو في دو ان اون فونكسيون دو ان شنو كنديرو ديك العلاقه ديالاش ليكسبرسيون ديال لو تيرم جينيرال. دونك شوفوا معايا مزيان شنو قالوا لنا. اش كيسيون ها دي قالوا لنا في دي ان اون فونكسيون دو ان. شوفوا معايا مزيان شنو قلت لكم. دونك عندكم لقيتو بان في ان سويت اريثميتيك دو ريزون ايتيكال ان دومي. مزيان، وديجا حسبتو في زيرو، ماشي غير هكاك عطاكم تحسبوا في زيرو قبيله لقيتوه ايكال 2. قبيله حسبتو في زيرو لقيتوه ايكال 2. يلا شوفوا معايا مزيان. قلنا بان في دو ان شنو كتساوي؟ كتساوي في بي زائد ان ناقص بي فوا ار، ولكن حنا عندنا بروميير تيرم هو في زيرو. دونك في دو ان تساوي البروميير تيرم هو في زيرو زائد ان ناقص زيرو. ان ناقص زيرو هي ان في ار. هذا هو ليكسبرسيون ديالها. يكفي انني نعوض كل حاجه القيمه ديالها. دونك في زيرو شحال؟ لقيناها ديجا هي جوج زائد ار شحال؟ هي واحد على جوج ان. هذا هو ليكسبرسيون ديال في دو ان اون فونكسيون دو ان. واضح؟ دونك كما فيما تسمعوا في دو ان اون فونكسيون دو ان كديروا ليكسبرسيون ديال التيرم جينيرال. في حالات كانت عندكم كما شفتوا كيلكو سوا ان ابارتيان ان كيكون البروميير تيرم هو في زيرو، دونك بي كتعوضو بزيرو. كانت عندك كيلكو سوا ان ابارتيان ان ايطوال كتكون عندك لو بروميير تيرم هو في ان، يعني بي كتعوضو بواحد، كتعوض هنا بواحد. دونك دابا عندنا في زيرو الوغ بي نعطيوه زيرو. داكشي علاش درنا ان ناقص زيرو هي ان فوا ار. تعوض بطبيعة الحال في زيرو و ار بالقيم ديالهم. من بعد جا كيسيون 4 ا فيريفي كو كيلكو سوا ان ابارتيان ان او ان كيساوي هادشي. خصنا نفيريفيو هادشي او ان. بغينا حنا او ان، دونك باش نجبدو او ان كيفاش غادي نديرو؟ دونك 4 كيسيون 4 ا. دونك خصنا نبينو بان او ان est égal à moins v de n plus 2 sur v de n plus 1. moins v de n plus 2 sur vn moins 1. الشيء اللي قالنا نبينو. vérifie شوفوا معايا مزيان vérifie que un est égal à moins vn plus 2 sur vn moins 1. ولكن كيفاش غادي نديرو جبدو هاد ان عاوتاني؟ غنديرو اون. كلشي كيعطيو عليكم. شنو عطاونا؟ عطاونا في دو ان. ها هي في دو ان. اش كتساوي في دو ان؟ كتساوي او ان بلس 2 سور او ان بلس 1. من هاد العلاقه نجبدو هادي. كيفاش غادي نديرو؟ تبعوا معايا مزيان، تبعوا معايا كيفاش غنديرو باش نجبدو او ان. دونك شوفوا معايا مزيان هادشي. من هنا نجبدو او ان. يكفي اننا نضربو او ان بلس 1 في في ان. دونك جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. هادشي في في ان كيساوي هادشي في واحد، بحال عندك على واحد هنا. هذا في هذا يساوي هذا في هذا. دونك هادشي يكافئ بان في ان هذا في هذا في او ان زائد واحد. اش كيساوي لينا؟ كيساوي لنا او ان زائد جوج مضروبه في واحد. دونك مضروبه في واحد تبقى هي نيس. دونك نشروها تعطينا في ان فوا او ان. في ان فوا او ان زائد واحد في في ان اللي هي في ان كتساوي او ان زائد جوج. مزيان. دونك بغينا او ان يساوي، الوغ كاع اللي فيهم او ان كنجمعوهم في بلاصه وحده. شوفوا معايا مزيان. عندي في ان او ان نخليها هنا ونجبد هاد او ان ديال الجهه الاخرى تولي عندي هنا زائد او ان تمشي الجهه الاخرى تولي ناقص او ان. كتساوي شنو يبقى لي؟ زائد جوج. مزيان. وهاد في ان ديال الجهه الاخرى شنو غتولي لي؟ عندي زائد تولي ناقص في ان. واضحه؟ يلا شوفوا معايا مزيان. هنا نعمل ب او ان. عندي هنا او ان و او ان نعمل بها تبقى لي
هنايا في ان عملت او ان تبقى في ان ناقص هنا تبقى واحد كتساوي لي هادي نقلب لهم هي البلايص. جوج ناقص في ان راه هي ناقص في ان زائد جوج. هانتوما جوج ناقص في ان راه هي ناقص في ان زائد جوج. غير بدلت لهم البلايص. الا عندكم ا ناقص بي في الرياضيات راه كيساوي ناقص بي زائد ا. ها واحد البروبليم اخر كتلقاو فيه المشاكل. راه شوفوا معايا مزيان. دونك نجبد او ان من هنايا. او ان اش كتساوي؟ تساوي هادشي مقسومه على هادشي. دونك ناقص في ان زائد جوج مقسومه على في ان ناقص واحد. وانا بينت داكشي اللي قالوا لي نبينو. عاوتاني هنايا كاين اللي ما عارفش بان ا مضروبه في بي كتساوي سي. الا بغيتي تجبد مثلا بي راه كيساوي سي مقسومه على ا. هادشي اللي هنا مقسوم على ماشي العكس. ها واحد الخطا اخر فين كديروه. نعرف هادشي انا كنصحح في الاوراق ديال التلاميذ. دونك الاخطاء ديالكم نعرفهم فين كاينين. الثغرات ديالكم كاملين حافظهم. كتغلطوا في هادشي البسيط. ناقص زيد حيد الناقص طير الزائد زيد جوج بحال اللي ما وقع والو. هادشي لا يبشر بخير. شوفوا معايا مزيان. دونك احنا بينا يو ان شنو كتساوي؟ قال لنا بي ديدويغ. ديدويغ يعني هاد السانتيج ماشي حسب. دونك اون ديدويغ كو او ان est égal à moins n sur n plus 2. مزيان. شنو عندنا؟ عندنا او ان شنو لقينا كتساوي ناقص في ان زائد جوج على في ان ناقص واحد. وشحال لقينا في ان قبيله بدلالة ان؟ لقينا في ان بدلالة ان شحال كتساوي؟ كتساوي جوج زائد واحد على جوج ان. ها هي جوج زائد واحد على جوج فوا ان. دونك نعوضوها هنايا. نعوضو في ان هنايا. الوغ او ان شنو تولي كتساوي؟ نعوضو في ان. ها هي في ان ناقص جوج زائد واحد على جوج ان زائد جوج. عاوتاني هنا جوج زائد واحد على جوج. نعوض عاوتاني في ان ناقص واحد. يكفي انني نبسط هاد الشيء ونخرج في هاد العلاقه. دونك شوفوا معايا مزيان التبسيط ديالها كيفاش غيكون. نصر هاد الشيء تخرج ليا ناقص جوج ناقص مع الزائد تولي ناقص واحد على جوج ان زائد جوج. مزيان. هنا جوج ناقص واحد شحال؟ هو واحد زائد واحد على جوج ان. واضحه الامور. دونك او ان شنو يساوي ليها؟ دونك شوفوا معايا مزيان. دونك ناقص جوج مع جوج. دونك ناقص جوج زائد جوج شحال كيساوي عاوتاني؟ ناقص جوج زائد جوج زيرو. تبقى ليا ناقص واحد على جوج ان الفوق والتحت واحد زائد واحد على جوج ان. دونك كاينين بزاف ديال الطرق باش تخدموا عاوتاني هادي. توحدوا المقامات. مثلا هنايا راه هي ناقص ان على جوج ناقص واحد على جوج ان راه هي ناقص ان على جوج. وهنا نوحدوا المقامات. تخرج ليا مقام واحد هو جوج يعني جوج في واحد هي جوج زائد ان. واضحه. وهادشي كما قلت لكم كيساوي ناقص ان على جوج. هاد الكسر الفوقاني في المقلوب ديال هادي مضروبه في جوج على جوج زائد ان المقلوب ديال هادي. غنختزلو الجوج مع الجوج. شنو تبقى لي ناقص ان على جوج زائد ان. هذا هو المطلوب مني كما كتلاحظوا. ها هو المطلوب اللي نلقاه ناقص ان على ان بلس 2. باش نزيدو نوضح واحد الحاجه اخرى. ها الخطا اخر فين كديروا ناقص واحد على جوج ان. كاين اللي ما عارفش بان هذه راه كتساوي ناقص ان على جوج. هذه راه هاد الكتابه هي هذه. عاوتاني هنا كيفاش وحدت المقام. واحد زائد واحد على جوج ان راه هو واحد زائد قلنا واحد على جوج ان راه هي ان على جوج. المقام واحد هو جوج. قلت لكم كديروا كتخليو ان هنا وجوج في واحد جوج. انا وحدنا المقام. هنا فين كتغلطوا يعني التلميذ الضعيف هنا فين كيغلط. غنوريك باش ما تبقاش تغلط. دونك دابا نحسبوا لا ليميت. كيفاش غادي نديرو؟ نحسبوا لا ليميت في بلس لانفيني بيان سور. ديرنيير كيسيون. دونك مطلوب منا نحسبوا لا ليميت. دونك كيسيون الاخرى سي قالوا لنا كالكولي لا ليميت في بلس لانفيني. ليميت بلس لانفيني ديال ناقص ان على ان زائد جوج اللي هي او ان. دونك نحسبوا هاد الليميت هادي ونشوفوا شحال كتساوي. دونك الا جيتي تعوض ديريكت
تخرج لك في بلس لانفيني. هادي بلس لانفيني مع الناقص موان لانفيني، وهادي بلس لانفيني تخرج لك موان لانفيني على بلس لانفيني. دونك فورم انديتيرميني. باش تولي فورم تيرميني نقدرو نعملو بان الفوق والتحت. تعمل تخلي ان هنايا، تعمل هنا بان، تبقى ليك 1 زائد 2 على ان. مزيان. من بعد تختزل بديك ان، تختزل هاد ان مع هاد ان، غتبقى الفوق ناقص 1 على 1 زائد 2 على ان. مزيان. يلا شوفوا معايا مزيان. ليميت في بلس لانفيني ديال 2 على ان شحال؟ 2 على بلس لانفيني شحال؟ زيرو. 2 على بلس لانفيني زيرو. دونك هادي عطاتكم زيرو. شنو غتبقى لكم؟ غتبقى لكم ناقص 1 على 1 زائد زيرو، اللي هي ناقص 1 على 1 اللي هي ناقص 1. وهانتوما لقيتو لا ليميت في بلس لانفيني ديال او ان كتساوي ناقص 1. انا نقول لكم عاوتاني فين كيغلط التلميذ الضعيف. التلميذ الضعيف ما كيعرفش بان ان بلس 2 راه تقدر تعمل بان، واخا ما كايناش هنا. كيقول لك هو ما كايناش هنا ما نقدرش نعمل. شوفوا معايا مزيان كيفاش كندير. كنعمل بان، دونك الا هزيت هاد ان شنو كتبقى 1. ولكن هذا ما عندوش ان، بما انه ما عندوش ان كنقسم عليه، كنقسم على ان، كنقسم على داك العدد باش عملت. واضحه؟ كنوريكم فين كتغلطوا الاخطاء الشائعه فين كاينين. الو سالينا ليكزيرسيس ديالنا. من بعد غادي نخدموا دي زيكزيرسيس من الامتحانات الوطنيه. هذا اكزيرسيس ديال 2016 الدوره الاستدراكيه. هذا كل ما يخص هذا التمرين. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.